مش قادرين تلاقوا الآلات المناسبة لمشاريعكم اليدوية؟ بدكم الشغل يخلص بدون ما تصرفوا كتير على المتعهدين؟ إذا هيك لازمكم VibeRazer. VibeRazer آلة تقيلة احترافية، بتقص وبتحف وبتصقل وبتنعم وأكتر من هيك. إذا كان عندك شغل لازم تعمله، VibeRazer فيها تنجز هالعمل، سواء كان مع المعدن أو الخشب أو السجاد، بلاط السيراميك أو البلاستيك، على عكس الآلات الخطيرة يلي إلها شفرات بتدور أو الشفرات المسننة ويلي ممكن تسبب إصابات خطيرة. VibeRazer بتستخدم طاقة الذبذبات الصوتية الارتجاجية يلي بتخليها ترج 22,000 مرة بدقيقة تتقص كل شيء تقريباً بأمان وفعالية. VibeRazer هي خيار المتعهدين المحترفين ومحبي المشاريع اليدوية والمبتدئين، لأنها بتتمتع بهيكل متين بالكامل وخفيف وأي إيد ممكن تتحكم فيها. VibeRazer بتوصل لأي زاوية وحتى أضيق الأماكن، شوفوا هالشي. VibeRazer كتير قوية ومتعددة الاستخدامات، فيها تقص لوحة المعدن هيدي بدقة وبدون توقف، ووظيفة القص بالارتجاج سريعة كتير لدرجة انه فيها تقص الخشب لوحدها. هالتقنية كتير متقدمة وبتسمح للشفرة بأنها تقص كل شي تقريبا ما عدا ايدينا. و VibeRazer بتجي مع الإضافات والأدوات الكاملة تتغطي مئات الأشغال اليدوية، ومعها كمان آلة لإزالة الغبار، وممكن تنوصل بأي vacuum تنزيل الغبار كرمال يكون السطح نظيف مجرد ما نخلص شغلنا. خلال ساعات بس VibeRazer بتساعدكم تجددوا مطبخ بالكامل وتجددوا هيدا الحمام الممل تيصير أحلى، وفيكم تقوموا بمشاريع تحسين البيت أسرع من قبل بكتير. هيدي VibeRazer أكتر آلة متعددة الوظائف وهي متوفرة هون وهلأ وبسعر رخيص كتير. فيكم تحصلوا على VibeRazer يلي بتتمتع بجودة المتعهدين، وبتحصلوا على شفرتين للقص والنشر، وبتحصلوا على راس الحف وطبقين ورق إزاز مع مفتاح تغيير الزاوية، وهيدي العلبة العملية لتخزين الملحقات. رح تحصلوا على كل هيدا بسعر المصنع بعد الحسومات المغرية بس بلحظة. اتصلوا هلأ واحصلوا على حسم المتعهدين لعدة المحترفين وإضافات VibeRazer. اشتروها بكل ثقة لأنه VibeRazer مضمونة بكفالة لسنة كاملة. وهيدي طريقة طلب VibeRazer. اتصلوا بالرقم يلي عم بتشوفوه على شاشتكن واطلبوه هلأ. عملائنا الكرام، نحن بانتظار اتصالاتكم 24 ساعة يومياً، 7 أيام بالأسبوع. هالسلعة المميزة مش موجودة بالمتاجر، وهالعرض التلفزيوني هو فرصتكم الوحيدة للحصول عليها بهالسعر الضئيل. الكميات محدودة، شو ناطرين؟ اتصلوا هلأ واحصلوا على هالسلعة الرائعة اللي الكل عم يحكي عنها. اتصلوا هلأ أو زورونا على موقعنا على الإنترنت www.tvmarket.com. TV Market بيجعل حياتكم مريحة أكثر.